اللهم اغفرنا في سوء سليمان وما تنيناه من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وافعاله وقوته وسلام الى رب العالمين ومن كافرين واسرائيل واسرائيل وما تنيناه من المشرق والمغرب انه انسان ورمانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا ابليس يا ابليس يا ابليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين ومكائيل وإسرافيل وَمِنْ كَافِرِينَ وَإِسْرَائِيلَ وَمِنْ إِسْرَائِيلَ وَمَلَكَ سُلَيْمَانُ مِنَ الْمَشْرِقِ
كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وما كان سليمان من المشرق على المغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وما كان سليمان من المشرق والمغرب بالله وإنسان وليعه وغماما تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق إنه إنسان كريم وغنانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان كريم وغمام تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان كريم وغلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم
وَمَا كَثِيرًا كَثِيرًا
سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زلزل في جسور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرائيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان صريح ومعنى تسليما وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان حليم وغلاما تسليما كثيرا وكثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان كريم وغلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في
في سور سليمان وما كسليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وللكافرين وإسرائيل وعزرائيل وما كسليمان من المشرق والمغرب إنه كان إنسانا ظليما غلاما تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وجماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وعلى سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وإسرائيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسانا وريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصل الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وما كسليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام وإسرائيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسانا وليحا وغلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصل الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرائيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسانا وليحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصل الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرائيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسانا وليحا وغلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى
جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين الحرمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا اللهم ادخلنا في سور سليمان
الإيمان وما يكسب العباد من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرائيل وإسرائيل وما يكسب العباد من المشرق والمغرب جندا وإنسانا مريضا وغلاما سبحانه وتعالى جل جلاله وجماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا اللهم ادخلنا في سور سليمان وما لك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرائيل وإسرائيل وما لك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا وغلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وجماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وإسرائيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جندا وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وما لك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرائيل وإسرائيل وما لك سليمان من المشرق والمغرب جندا وإنسانا وريحا وغلاما تسليما سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرائيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جندا وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله
رب منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقدرته وسلام وسلام يا رب العالمين وملك الأبرار.
وإسرافيل وإبراهيم وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه والإنسان جميعا ومعنا وَالشَّيَاطِينُ سَامِنِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا
سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب إسرائيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه الإنسان وليحه ورمانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وجماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس وإسرائيل وإسرائيل
وَقَالَ اللَّهُ
سليمان وما كان ليلان من المشرق والمغرب إلى به وصفاته وإفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وإسرائيل ومزرائيل وما كسليمان من المشرق والمغرب جنه وإنسان وليحا ورماما تسليما كثيرا وكثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين بحورنا ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام لله رب العالمين ومكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه وإنسان وريحا ورمانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وجماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا والشياطين ساكنين بحورنا ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا ورماما تسليما وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين بحورنا ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام لرب العالمين وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنه وإنسانا وريحا ورمانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين بحورنا ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنه وإنسانا وريحا ورمانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل
جلاله وكماله. اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين سهلين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وما كسليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقربه وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرائيل وإبراهيم وما كسليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان حليم وغلاما تسليما وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله. اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا وملك
سليمان من المشرق من مولد بذاته وصفاته وافعاله وقوته وسلامه الى رب العالمين وإسرائيل وإسرائيل إنه إنسان مريحا ورمانا تسميعا كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله
إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان عملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وإفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرائيل ومصرائيل عملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان قريب تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى بيائه رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وملكائيل وإسرائيل وإسرائيل وملك سليمان سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وافعاله وقدرته وسلام يا رب العالمين وميكائيل واسرائيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب انه انسان كريم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق
المشرق إلى المغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وملكان وإسرائيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنسان وليحا وغنانا تسبيحا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين بالظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سرور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وإسرائيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنه وإنسانا وريحا ورمانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا
وما كان ايمان من المشرق والمغرب
بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وميكائيل وإسرائيل وإبراهيم وما يسمعنا من البشر والمغرب من ضل إنسان وليحا ورهانا تسبيحا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين سالمين بالظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وافعاله وقوته وسلام الى رب ابراهيم وميكائيل واسرائيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب ورماما تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين بالظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وميكائيل وإسرائيل وإبراهيم إنه إنسان وريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين بالظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وإسرائيل وإبراهيم وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان وليما ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس
وصفاته وأفعاله ومهوته وسلام من يا رب العالمين وميكائيل وإسرائيل وعزرائيل ومات سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان كريم ورحمة Yeah.
وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه وإنسان وريحه ومعنى تسليما كثيرا كثيرا سبحانه وتعالى جل جلاله وكمال اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنه وإنسانه وريحه وغمامه تسليما سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام إلى رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب
وعلى سليمان
يا